السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديدة. اليوم إن شاء الله غادي نكملو لي زيليمون دو بوزيسيون اي دو ديسبيرسيون ديالنا. كنا وقفنا عند ليليمون، كنا درنا لا مود، درنا لو مود ديال اون سيري ستاتيستيك، عرفناه، قلنا كيفاش كنحددوه. في هاد الحصة إن شاء الله غادي نتعرفوا على دوطخ زيليمون، دوطخ بارامتر اللي هما لا مويين اي لا ميديان. فنمشيو على بركة الله. دونك على بركة الله نبداو بلا موين. لو تيب ديال الموين اللي غادي ندرسوها، اللي غادي نهتموا بها حنايا، هي لا موين اريثميتيك. حيت في ستاتيستيك عندنا دو تيب دو موين، عندنا لا موين جيومتريك وعندنا لا موين اريثميتيك. مي حنا في هاد الحصه ولا في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نتطرقوا اولا غادي نهتموا فقط بلا موين اريثميتيك. alors qu'est-ce que la moyenne arithmétique? La moyenne arithmétique est un paramètre de position. donc هذه باينه، وقلنا ديجا بلي ان لي بارامتر دو بوزيسيون راه كما كنقول لكم من سميه لا بوزيسيون، يعني كيبينوا لينا اولا كيدرسوا اولا il montre une position dans la série statistique. Très bien. donc فين ما كتسمع مثلا بلا موين اولا بهذوك اللي درنا الاخرين بلا موين باغ اكزومبل بلو مود بهذوك، دونك كتعرف بلي انه سي ان اليمون دو بوزيسيون اللي كيبين لينا اون بوزيسيون dans une série quelconque، مثلا dans une série déterminée. alors la relation ou la moyenne arithmétique est déterminée par la relation suivante. عندك الرمز ديال الموين، لو سامبول ديالو هو x بار x، وكاينه واحد لا بار فوقو كيساوي هذيك سيغما، يعني لا سوم سيغما ديال لي زيكس اي فوا ان اي سور ليفيكتيف توتال. اجي نشوفوا كل حاجه واش كتعني. قلنا بلي ان ديك اكس بار هي لا موين، هذيك سيغما باينه كتعني لا سوم، كتعني الجمع لا سوم. لي زيكس اي سو سون لي موداليتي، يعني لي سيتوياسيون بوسيبل اللي كاينين عندنا في هذا في ديك لا سيري اللي كندرسوها. ان اي لي زيفيكتيف، يعني ان كل موداليتي عندها لي زيفيكتيف ديالها. داكشي علاش كنديروا ان اي و اكس اي، يعني حيت عندنا بزاف ديال لي موداليتي، عندنا بزاف ديال لي زيفيكتيف، وحيت كل موداليتي عندها ليفيكتيف ديالها. تري بيان. وديك غرانتين سي ليفيكتيف توتال، يعني كنحسبوا يعني شحال من موداليتي عندي تما في ديك لا سيري، يعني لو نومبر توتال دي موداليتي تما اللي كتحط تما. تري بيان، يعني ليفيكتيف توتال لا سوم دي زيفيكتيف. لا موين باردون، واحد الموين كلمه ناقصه تما، c'est pas grave. La moyenne peut être déterminée avec une autre relation dans le cas où les effectifs sont égaux. يعني كاينه واحد العلاقه اخرى اللي كنحددوا بها لا موين ملي كيكونوا عندنا لي زيفيكتيف ايغو. مثلا الى عقلتوا في داك ليكزومبل اللي درنا، في داك ليكزومبل ديال لو كاركتير كاليتاتيف، لا لو كاركتير كونتيتاتيف باردون، لو كاركتير كونتيتاتيف كونتينيو ديال لي تاي. كنا درسنا لا تاي عند ربعه ديال لي زاتليت، فعقلتو فكان عندهم لو ميم زيفيكتيف، يعني كان عندهم ليفيكتيف 1 1 1 1 واحد واحد واحد. الوغ جوستومون غادي تمشي اش غادي دير، ما غاديش تستعمل ديك العلاقه اللي فيها اكس اي فوا ان اي، حيت ان اي راه واحد، غادي تستعمل، غادي تمشي جوستومون ديريكتومون تمشي تحسب لو توتال ديال لي زيكس اي. تري بيان. Alors, il suffit juste de calculer la somme de modalités، يعني تحسب la somme ديال les modalités وتقسمو على l'effectif total. ديك الساعات غادي تخرج لك la moyenne ديالك. نشوفوا هاد l'exemple. Exemple de calcul du moyenne. Dans une étude de notes, on obtient les résultats suivants. Donc في واحد الدراسة ديال النقاط حصلنا على المعطيات التالية. هاد المعطيات حطيناهم في هاد الجدول كالتالي. عندنا لي موداليتي اللي عندنا اولا النقاط اللي عندنا 5، عندنا 8، عندنا 10، عندنا 15. لا ملي حسبنا لي زيفيكتيف لقيناهم كيساوي بالنسبه لا نوت 5 عندنا 2 بيرسون كي اون لا نوت 5، عندنا 5 بيرسون كي اون لا نوت 8، عندنا 2 بيرسون كي اون لا نوت 10، et عندنا une personne qui a la note 15. يعني الا حسبتوهم فتلقاو ليفيكتيف توتال هو 10، يعني خدامين في واحد ليشونتيون ديال 10 زيليف ou bien 10 étudiants. تري بيان. الوغ اجيو معايا نحسبوا هاد اكس اي فوا ان اي اللي كنحتاجوه في لو كالكول ديال اياش، في لو كالكول ديال لا موين. تري بيان. ملي غادي نحسبوا غنديروا 5 فوا 2 غادي تعطينا 10، 8 فوا 5 سي 40، 10 فوا 2 سي 20، 15 فوا 1 سي 15، وغادي نديروا توتال غادي تعطينا 85. Très bien. Alors, la relation, comme d'habitude, la relation de la moyenne, c'est la sommation de x i fois n i sur n. Donc, application numérique, تطبيق إعدادي. Alors, x تعطينا
تري بيان. دونك ملي غادي نحسبوا هذيك لا سوم ديال اكس اي فوا ان اي ملي حسبناها في لو طابلو اش عطاتنا سي 85، عطاتنا 85. الوغ غادي نشدو ديك 85 غادي نقسموها على ليفيكتيف توتال سيتادير اون فا لا ديفيزي سور 10 اي غادي تعطينا 8.5 سيتادير 8.5. هادي هي لا موين ديالنا. تري بيان. Alors, notez bien, pour une variable quantitative continue, xi représente le centre du classe. يعني أن xi représente le centre du classe, c'est-à-dire le moyen des deux bornes supérieures et inférieures. Par exemple, la classe 0 tel 10, alors le centre de cette classe c'est 0 plus 10 divisé sur 2 est égal à 5. Alors, اش قال لكم في هاد لا نوت بيان ولا في هاد لا رومارك؟ قالوا لكم بلي ان ملي كنحسبوا لا موين في واحد الفاريابل اللي هو كونتينيو، يعني ان لي موداليتي سو سون دي فورم d'intervalle et de classe. ديك الساعات ما كتلقاش ديك اكس اي فين غادي تجبدو. الوغ انت عارف بلي ان لا ريلاسيون ديال لا موين كتطلب انه يكون عندك داك اكس اي. كتقول مع راسك فين غادي نجبد هاد اكس اي. الوغ ما كاينش من طريقه غادي نستعمل، حيت انا عارفها، لكن لا تعطى لي داك اكس اي لا تعطات لي لا موداليتي ديريكت، ما عارفش انه نجبدو من واحد لانترفال ولا من واحد لا كلاس. دونك سهله. اش غادي دير؟ غادي تمشي لديك لا كلاس، غادي تحسب ليها لا موين ديالها. شنو هي لا موين ديال لا كلاس او لا لو سونتر دو كلاس؟ باردون، غادي يحسب لو سونتر دو كلاس، يعني غادي تشد لا بورن inférieure plus la borne supérieure divisé sur 2 باش تحصل على لو سونتر دو كلاس. باغ اكزومبل في هذيك لا كلاس اللي عطاوكم من 0 حتى ل 10، لو سونتر ديال هذيك لا كلاس شنو هو 0 زائد 10 ياك. تو ديفيزي لو تو ديفيزي سور 2، يعني كلشي مقسوم على جوج غادي تعطيك 5. الوغ 5 سي لو سونتر دو كلاس. دونك سي هادشي اللي كاين في لا موين. بالنسبه لو كاركتير كاليتاتيف ما كنحسبوش فيها لا موين. جوستومون لو سول بارامتر كي كالكولي دون اون فاريابل كاليتاتيف سي لو مود اللي عند الفاريابل كاليتاتيف بوحدو. هادوك الاخرين كاملين كو سوا لي بارامتر دو بوزيسيون دو ديسبيرسيون كاملين كنحسبوهم في لي كاركتير كونتيتاتيف. تري بيان. دونك لو كاركتير كاليتاتيف عنده ان سول بارامتر سي لو مود. دونك سي لا ميديان. نجيو نتعرفوا على un autre paramètre de position اللي هو la médiane. La médiane est la valeur du caractère xi qui partage la série statistique de deux groupes ou bien en deux groupes de même effectif, c'est-à-dire deux parties égaux. Pour déterminer la médiane d'une série statistique, il faut premièrement ordonner la série d'une façon croissante ou décroissante. يعني la définition ديال la médiane هي قيمة ديك لا موداليتي، هي القيمة ديال لا موداليتي اللي كتقسم لا سيري ستاتيستيك على جوج ديال لي بارتي واللي عندهم دي زيفيكتيف ايغو. تري بيان. مثلا تري بيان نشوفوا ليكزومبل ديالها. بور ديتيرمين الوغ قالوا لك باش تحدد لا ميديان في واحد لا سيري ستاتيستيك اش خصك اولا ترتب ديك لا سيري ستاتيستيك، ترتبها كو سوا تصاعديا او لا هكا من يعني دو فاسون كرواسونت او لا ديكرواسونت، يعني بطريقه اللي هي تزايديه او لا تناقصيه، باش ديك الساعات يسهل عليك انك تحدد لا ميديان ديالك. الوغ بور سيت في سي تو بور سيت فيديو. ان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. دونك كنتمناو انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. ان شاء الله في لا فيديو الجايه غادي نشوفوا ليكزامبل ديال لا ميديان، وغادي نشوفوا نتعمقوا اكثر فيها ونعرفوا الطرق ديال الحساب ديالها. الوغ ا بيانتو ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في لا فيديو الجايه.